بالله عليك، 2023 وما عرفتيش تصوب passeport بوحدك. انا دائما كنهضر مع الناس اللي ما عارفاش، اما اللي عارف الله يسهل عليه، والفئة اللي ما قارياش مسكينه معذوره. اليوم غادي يفهموا شرح كيفاش تصاوب جواز السفر بشرح مبسط. السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وتحياتي لجميع الاصدقاء. وهذا الفيديو الاخوان دائما تحت الطلب. بعض الاخوان دازوا عندي قالوا لي: خويا، كيفاش نصاوبوا جواز السفر؟ الله يرحم لك الوالد. انا دائما كنهضر مع الناس اللي ما عارفاش، اما اللي عارف الله يسهل عليه. هذه الفئة اللي تنقول لك ما عارفاش فيها جوج الفئات. قالت لينا ريوسكم سطوله. فئة قارية وفئه ما قارياش. الفئة القاريه، يعني فاش نقولوا قارية ما عندهاش شواهد عليا، لا، قارية يعني تعرف يكتب سميتو، تعرف يقرا الحروف الفرنسي، تعرف يشارجي les applications في التليفون، تعرف يبلوكي سلمى، لبنى، غزلان، ما كيعرفش يخدم الذكاء ديالو في الاغراض ديالو هو. بقى فيا الحال. يلا معنا نصاوبوا ال passeport. فيزا و passeport من كازا لمارسيل. كاينين ثلاثة طرق الاخوان، باينين وساهلين. اول حاجة الاخوان، وقبل كل شيء، ال passeport يتصاوب في العنوان اللي عندك في la carte nationale. يعني الا كنتي ساكن في مراكش ومشيتي ديبلاسيتي للصويره، ما غاديش تقاد ال passeport في صويره، خصك تجي لمراكش. الا بغيتي تقادو في صويره، خص يكون عندك العنوان ديال البطاقة الوطنية تما في صويره. يعني العنوان اللي عندك في البطاقة الوطنية هي البلاصة اللي بيتصاوب فيها جواز السفر. تيخصك واحد الاستماره، انا غادي نحطها لك دابا تشوفها. انت خويا حل معايا عقلك مزيان. كتدخل لجوجل، كتكتب جواز سفر مغربي، كطلع لك الرابط الاول، كتدخل ليه. ها هو كلشي واضح. البلاصة الاولانية الاخوان فيها الكود ديال ال timbre اللي غادي تخلصوا. اول حاجة ها هي الخانة الاولى، بطلع لك لتحت، ها هي code timbre. غادي تكون خلصتي ال timbre هنايا في هذه المرحلة ب 500 درهم. لتحت كتكتب الرقم ديال la carte nationale، تحت منه السمية بالفرنسي، واللي تحت منه الكنية بالفرنسي، تحت منهم الاسم الشخصي بالعربية والاسم العائلة بالعربيه. لتحت الا ما كنتيش كتوفر على السنة ديالك، كتكليك عليها، راه هي لا اتوفر على يوم وشهر الازدياد. OK، كلشي واضح وباين. الا بغيت تعمر هادشي راسك، تيخصك تخلص timbre هو الاول وتجيب الكود. لتحت كدير الشهر تاع الازدياد، النهار، السنه. لتحت كدير الجنس ديالك، انثى، ذكر. لتحت كدير l'adresse ديالك، Maroc، نمره التليفون ديالك. كلشي واضح الاخوان، l'adresse، code postal، المدينه، كلشي واضح الاخوان بالعربيه، كلشي واضح. بالنسبة للناس اللي قارية شويه، كدير التاكيد، كيخرج لك الطلب ديالك، كترفقو بجوج صور وبفوتوكوبي ديال la carte nationale وكتوجه المقاطعه. وباش تفادى هذه الاستمارة انت بوحدك وما عرفتيش ليها او ما بغيتيش الوقت يضيع عليك، غادي تمشي عند واحد السيد عنده محل ديال التسهيلات او سيبير، قول اخويا بغيت استماره ديال جواز السفر، وغادي تعطيه 500 درهم ديال ال timbre وغادي يخرج لك هذيك الاستماره. غادي تهزها بفوتوكوبي ديال la carte وجوج تصاور 35 على 45 المقاس. واي مصور مشيتي عنده قلتي له خويا بغيت الصور تاع جواز السفر، غادي يقادهم لك. هذه في حاله الا انت اول مرة بغيت تصاوب ال passeport. الا بغيتي دير تجديد، ضروري خصك تدي passeport القديم، وإلا طاح لك ال passeport، ضروري خصك تدي واحد الورقة ديال الادلاء بانه تجلى لك. ما عند من غادي تشدها؟ غادي تشدها من عند رجال الامن الوطني او الدرك الملكي. شوف انت على من محسوب.